كيف العادة غادي شاد الطريق ديالو، وهاد المرة غيوصل للمكان فين كاين بدون مشكل. شاد الطريق ديالو في الليل. مرة أخرى نفس القصة، مرة أخرى نفس القصة، حتى لواحد النهار هو النهار الموعود غادي يكون شاد الطريق ديالو بالليل. كانت عنده طريق طويلة، طريق الجنوب، شي بلاصة عند العيون تماك، غادي شاد حتى لواحد اللحظة كتخرج قدامه واحد الضفدع، وحس بالشوك الزغب ديالو، الشوك وقف ليه وديك الضفدعه دازت قدامه. غيحبس عليها الفران بواحد الطريقه اللي كانت قويه بزاف حتى الرويد ديال الرموك تحكوا مع الشانطي، وما ضربش هذيك الضفدعه وخلاها حتى دازت. واللي ما كانش عارف واللي ما كانش فاهم في هذاك الوقت هو ان كيترا واحد العمر ديالو ما بين 40 عام حتى 50 عام، خدام شيفور ديال الرموك. رغم الخوت عارفين الخدمه ديال الشوافريه ديال الرموك كتكون شويه صعيبه، ديما شادين طرقان طويله وديما خدمتهم بالليل، خصوصا الشوافريه ديال الرموكات. هاد السيد كان معروف عليه راجل مزيان، داخل سوق راسو، خدمه، الدار، يعني عنده سمعه طيبه. وحنا كاملين كنعرفوا دوك الاساطير اللي منتشرين ديال الجن، يعني في الليل الجن راه كاين، كلشي عارف هاد القضيه. وبزاف ديال القصص اللي كانوا وقعوا منهم على الشوافريه اللي كيشدوا طرقان بالليل. ها اللي شد الطريق بالليل، مثلا واحد مول الرموك نيت كان شاد شحال هذا الطريق بالليل، وقفت عليه واحد السيده في الطريق، شيرت عليه، قرا القران حيت كتبان ليه انسانه، لكن الهيئه ديالها كامله ماشي ديال الانسان. قرا القران بعدات شويه، زاد الطريق كيلقاها قدامه كيقرا القران، كيزيد الطريق كيلقاها قدامه كيزيد القران، وعرفها بانها ماشي انسانه، راها جنيه. قصه اخرى كتقول عاوتاني واحد السيد ركبت حداه واحد السيده غادي شاد الطريق في الليل في الموك حتى هو، حتى لقى واحد السيده ايه من الجمال بركبت حداه، بدا كيقرا القران حيت عرف ماشي انسان. كيفاش هو غادي شاد الطريق ما حل على باب، ما وقفت عليه ما والو، حتى لقاها جالسه حداه، قرا القران، عاود قرا القران، مشات فحالها، لكن رقد عليه دراعه الجنب اليمين اللي كان منها ليه. وبزاف ديال القصص وبزاف ديال الاساطير على الجن، بسم الله الرحمن الرحيم، واعرين بزاف. وحنا كاملين وحنا كاملين الخوت عارفين بان الجن موجود، والكثير من القصص. اللي عنده شي قصه بحال هاد القصص ديال الجن يخليها لي في كومونتير، وعطيني رايك في هاد القصه اللي غتسمعها. وبقى دابا راه باقي ما بدينا والو، عاد غادي نبداو القصه ديال هاد السيد مول الرموك واشنو غادي يوقع ليه. خلي لي كومونتير ورايك فيها. اللي مابوني مرحبا به، خلي لي رايه ويعطيني شي قصه انا كنعرفها، خلي لي في كومونتير. واللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا كل جديد. بارطاجي الفيديو مع صحابك باش تعم الفائده ويكون واحد شويه ديال التشويق. السلام عليكم الاخوه. القصه ديالنا ديال اليوم الشيفور ديال مور. كيف العاده غادي شاد الطريق ديالو، وهاد المره غيوصل للمكان فين كاين بدون مشكل. شاد الطريق ديالو في الليل. مره اخرى نفس القصه، مره اخرى نفس القصه، حتى لواحد النهار هو النهار الموعود غادي يكون شاد الطريق ديالو بالليل. كانت عنده طريق طويله، طريق الجنوب، شي بلاصه عند العيون تماك، غادي شاد حتى لواحد اللحظه كتخرج قدامه واحد الضفدع، وحس بالشوك الزغب ديالو، الشوك وقف ليه وديك الضفدعه دازت قدامه. غيحبس عليها الفران بواحد الطريقه اللي كانت قويه بزاف حتى الرويد ديال الرموك تحكوا مع الشانطي، وما ضربش هذيك الضفدعه وخلاها حتى دازت. واللي ما كانش عارف واللي ما كانش فاهم في هذاك الوقت هو ان هذيك الضفدعه ليست مجرد ضفدعه عاديه، بل انها جني مسوف ليه بصفه انسان، في صفه حيوان، من النوع ديال الجن اللي كيتسوف في الصفه ديال الحيوانات، اما القط، اما الكلب،
اما العقرب، اما الثعبان، اما الضبع. هاد الحيوانات كيتسوف فيهم الجن. هاد الجن كيتسوف الى صفه هاد الحيوانات، ومن بينهم الضفدعه. اللي غيعرف مع طول هاد القصه غادي تعرفوا ان هذه الضفدعه ليست مجرد جن عادي، بل انها ملكه او ابنه ملك الجن ديال هذا الصنف ديال انواع الجن. وبلا ما يشعر الخوت قال لها سيري الضفدعه الله يحضرني في عرسك. وهذاك الشيء اللي غادي يتأتى ليه مع الوقت. مشات الضفدعه، كمل طريقه، وصل لفين غادي. مره اخرى عاوتاني وصل السلعه ديالو بدون مشكل. بعد ما مرت الخوت 6 شهور، 6 شهور، واحد النهار غادي طريق عاوتاني نفس الطريق ديال الجنوب اللي كان وقع لي فيه ديك المشكل مع الضفدعه من بعد 6 شهور. تم غادي وصل لنفس المكان، وفي الليل نيت هو يوقف به الرموك بدون سابق انذار، وما عرفش علاش وقف فيه نهائيا. نزل، كان عنده واحد البيل، نزل يقلب اشنو كاين، كيشعل داك البيل، البيل كيعاود يطفى عليه، كيشعل داك البيل، البيل كيعاود يطفى عليه. بغا يزيد شويه لقدام يشوف الا كاين حداه شي حد ولا شي حاجه، البيل كيطفى عليه، وما فهمش علاش هاد البيل كيطفى عليه. قال يمكن راه الحجر غيكون تقاد عليا الحجر لهاد البيل. رجع مع راسو، تانستالا في الرموك ديالو، سد عليه الباب. لكن اخوت عرفتي لحمي بورش بلا ما يشعر غيدخل في واحد النعاس اللي ما عرفتش، هو ما فهمش كيفاش حتى نعس. غادي يسد عينيه باش يسقل، حتى غيلقى راسو ناعس في واحد الحلم بصفه حقيقه. كيحلم بانها بركت حدا واحد السيده في الربوك، آية من الجمال، لكن وفي صفه ديال الانسان، لكن الشكل ديالها الكامل ليس شكل انسان. هنا غادي يفهم بانه بجن. هذيك السيده غادا تبدا تخاطبو، ديك الجنيه اللي في صفه حسناء انسان، قالت لي شكرا ليك بزاف حيت ما قتلتينيش، واخا كنتي تقدر تقتلني، انت انسان طيب. انا اللي غالطه اصلا، وخا ضربني ما كان غيوقع لك والو حيت انا اللي حبست عليك الطريق في الليل، لكن انت انسان طيب وما ضربتينيش، وحافظتي لي الحياه ديالي، وقلتي واحد الجمله اللي زوينه، سير يا ضفدع الله يحضرني في عرسك، والجد ديالي غيلبي لك هذا الطلب، وغيكون عندك شرف تحضر العرس ديالي. اسمع لي يا خويا، سمعي لي يا اختي قيسه كي داير. صافي، غادي يسد عينيه، وغادي يبقى غادي في هذاك الحلم، حتى غيلقى راسو واحد وسط واحد الغابه اللي كانت ظلام. غابه زوينه بزاف، فيها شموع اللي طويله بطول الاشجار 5 متر و6 متر، وكيطلقوا واحد الرائحه اللي كانت زوينه بحال رائحه البخور، شي ريحه اللي واعره. وكاينين بزاف ديال الناس اللي حاضرين لهذاك العرس. لكن لاحظ واحد الملاحظه، ان هذوك الناس كاملين كدراري، كدريات، كعيالات، كرجاله، شعرهم طويل، شعرهم مرطب حرير بزاف، والشكل ديالهم كيتشابه، والالوان ديالهم كانوا ديال الوجه ديالهم كانوا بيضين بحال ما فيهمش نهائيا الدم. والشكل التحتاني ديالهم ليس بشكل انسان كامل، بل بشكل جن. ولكن زوينين بزاف ديال بصح. واخا كيضحكوا، واخا كيتعصبوا، ما كيبانش عليهم داك الشيء، وكيبانوا تقريبا بنفس الشكل. هنا كيعرف راسو انه في حضره الجن، وحضر معاهم المراسم ديال هذاك العرس، تزوجت هنا عرف انها ليست مجرد جن، بل ملكه او بنت ملك الجن ديال هذاك النوع اللي كيتسوق في صيفط حيوانات. وحضر معاهم جميع المراسم، الاكل اللي كان ماشي بحال الاكل ديالنا. المهم حتى سالا معاهم المراسم، حتى غادي يلقى راسو النهار طلع مع طلوع الفجر، مع غروب طلوع الشمس، والفجر كيودن، ولقى راسو بانه بحال كان في حقيقه، ما كانش حلم. وهنا غادي يفهم الخوت بانه كان في حضره الجن، وان هذيك الجنيه حققت ليه الامنيه ديالو، واللي هو غير ضحك وقال الله يحضرني في عرسك، سير هذه الله يحضرني في عرسك. وحضر في العرس ديالها حيت حافظ على الحياه ديالها وما قتلهاش. وكانت الخوت هذه هي القصه. السيد رجع لدارو، لكن بقى متاثر بزاف بهذاك الشيء اللي وقع، واخا هو كان حلم اللي زوين بزاف. هذه هي نهايه القصه. كنتمنى الخوت تكون عجبتكم القصه،
وكيف ما قلت لكم اللي عنده شي قصه بحال هذا الشيء خليها لي في كومونتير، يقدر يجي بريفي. راه النيميرو ديالي كاين في صندوق الوصف ديال هذا الفيديو، صندوق الوصف ديال القناه. هضر معايا في الواتساب، الايميل، اي حاجه مرحبا به. وتهلاو ليا في راسكم، ولا عجبكم هذا النوع ديال القصص خليو ليا كما قلت لكم لي كومونتير، باش ديما نبقاو نهضروا في هذا النوع ديال القصص. تهلاو ليا في راسكم، الى قصه قادمه ان شاء الله. كان معكم عمر الوهابي، فرجه ممتعه.